السلام على بطلة كربلاء أم المصائب زينب، وادفن بلا ألام وحرام كان ساعد لي يا لبات، يتفرج علينا الخاص والعام واحنا خيالنا الما شايفاته، تدق طبولها ويضرب الدمايام وسمعنا الحكي الما سامعت، ومرام عيونهم أمضى من الإسهام وصبح خارج حسين وخواته، على أي درتي يا دنيا وعلتي وهموم صار جروحي، وعلتي لا أخوة بقت عندي، وعائلتي وعلتي رماية مذبحة بالغاضرية، رماية مذبحة بالغاية يا ضري، رماية مذبحة كلهم وراهم عفتهم والهضم خلف وراهم، مثل ثوب الحزن أصبح وراهم، لبست ورحت بأحزاني سبيل.